Publishing Experience، فرصة من خلالها لي شيرشور كيشاركوا تجربتهم في نشر البحوث العلمية. عسلامة ومرحبا بكم. ميرسي على الانفيتاسيون، فرصة المتاحة للتعريف بتجربتنا في البابليشينج. أنا أنصاف حامدي، دكتورة وباحثة تونسية، تحصلت على الدكتوراه في مجال البيوشيمي والبيولوجيا موليكولار البيوكيمياء من جامعة ساوث ويست يونيفرسيتي من جمهورية الصين الشعبية. كملت دراسة الماستر في جامعة تونس المنار، قمت بالبحوث في معهد باستور تونس. من بعد تحصلت على منحة الصين سنة 2019 وكملت دراستي بعديك. اليوم حبيت نشارك معاكم تجربتي في النشر. اخترت بابيي لو تيتر سي Characteristics of Subtype 3 CRISPR-Cas System in Mycobacterium tuberculosis. باش نقول لكم منين بديت فكرة البابيي هذايا. دونك في آخر 2019 قريت باللي فما زوز نساء باحثات في البيوكيمياء مترشحين باش ياخذوا جائزة نوبل في الكيمياء على خاطر لقاو تقنية جديدة تتمثل في تقنية تغيير جيني باش تعمل ثورة في علم الوراثة والبيولوجيا الجزيئية والبيولوجيا en général. التقنية هذه اسمها كريسبر اللي هي Cluster Regulatory Interspaced Short Palindromic Repeats. باش تعاون الباحثين باش انهم يغيروا الجينات داخل الخلايا بطريقة دقيقة جدا، يعني إصلاح المعلومات الوراثية داخل الخلايا، وهكا ممكن يساعدوا في علاج الأمراض الوراثية. نجموا نحسنوا في منتوج النباتات والحيوانات، كأنه يعني عندك une paire de ciseaux très précise et magique. زوز نساء هذوما الاكتشاف متاعهم كان سنة 2012، ومن بعد قاموا بنشر العديد من البحوث مشتركة بين زوز المخابر، مخبر في الولايات المتحدة الأمريكية ومخبر في ألمانيا. ومن بعد وضحوا كيفاش يمكن استخدام التقنيات هذه وكيفاش تم تطويرها. من بعد قسموا التقنية هذه إلى مجموعة أقسام اللي هي بالأساس نظام مناعي عند البكتيريا ضد الفيروسات، كما احنا عنا نظام المناعي عند البشر. ومن هوني أنا بديت رحلتي مع كريسبر تكنولوجي. طرحت الفكرة على السوبرفيزور بتاعي، فرح برشا وقال لي pourquoi pas، لأنه المخبر متاعنا أساساً نشتغلوا على مرض السل اللي هو parmi les 10 principales maladies causant la mort dans le monde. شجع برشا الفكرة، ومن غاديكا بديت لافونتور متاعنا، وين قمنا بدراسة نظام كريسبر عند البكتيريا المسببة للسل اللي هي ميكوبكتيريوم توبركلوزيس. قمنا بتصنيف النظام المناعي هذا وإبراز خصائصه المختلفة عن البكتيريا الضارة الأخرى. قمنا بتجميع البيانات لي ريفيرونس، ما لقيناش برشا لي ريفيرونس خاطر مازال معناها دومين جديد وناس قاعدة تعمل فيه في الغوشيرش، دونك ما فماش برشا لي ريفيرونس. نظمنا الخدمة متاعنا، حضرنا لازم في اللازم لي تابلو لي غراف لي زاناليز بيو انفورماتيك، خدينا وقتنا باش قرينا لي بابيي اوسي، اخترنا اكثر من جورنال للنشر، وعرفنا كل جورنال شنو هي الفورما اللي تطلبها شنو ما يحبوا، وغاديكا بدينا الخدمة متاعنا. On a déterminé structure via bioinformatic analysis، وين فسرنا طريقة العمل متاع السيستم هذية بدقة، وجمعنا العديد من البيانات من مختلف البكتيريات وعملنا مقارنة بيناتهم، وعرفنا باللي structure متاع السيستم هذية هي structure unique. Aussi on a montré que فما un système d'interférence اسمه CRISPR interference اللي هو عنده efficacité dans la suppression des petites molécules chez les bactéries هذوما، وهكاكا ينجم يقضي على المرض تدريجيا. ظهرنا كيفاش السيستم هذايا يخلي بكتيريا السل تقاوم أكثر فيروسات عن طريق جينات اسمهم RT genes، وبهكا يظهر إنه CRISPR سيستم عند البكتيريا هذه ذكي برشا، حيث إنه كل مرة ينجم يخزن معلومات قديمة من أتاك دي فيروس ويعمل لهم ميموريزاسيون، وهكاكا il s'adapte على أي أتاك فيروس جديد ويتعايش. كيف قدمنا موديل دو بكتيري وين وضحنا طريقة عمل السيستم هذايا وكيفاش نجمو نعملوا له بلوك par des prédictions bioinformatiques. كيف نجمو السيستم هذايا نعملوا بلوك ما ينجمش يخدم وهكاكا الفيروس يقضي عليها، وظهر avec les prédictions que c'est possible. كما أنه بينا دور السيستم هذايا في تقديمه كبديل للفاكسين ضد السل، بما أنه السيستم جديد يشتغل مع عدة أنزيمات أخرى مبرمجة على القضاء على سيكونس معينة من الجينات المسببة للسل كما MMP3، وهكا نجمنا نحوصلوا السيستم هذايا داخل بكتيريا ميكوبكتيريوم توبركلوزيس وطريقة العمل متاعه والميكانيزم متاعه، ونجمنا نفتحوا آفاق واعدة في المستقبل لعلاج الأمراض التنفسية بالأخص.
تنجموا تلقاو بابي هذه اونلاين اوبن اكسس بور بلوس دو ديتاي. ان شاء الله نكون بسطت البابي قدر المستطاع، وحبيت نعطيكم important tips للبحوث العلمية. أول حاجة ننصح بها إنه تتمكنوا من اللغة الإنجليزية. أقرأوا برشا ليزارتيكل، أقرأوها بصوت عالي في بيتك وحدك. ليسانسيال تعلم أقرأ حتى أبستراكت، ليسانسيال أحكي بينك وبين روحك، خاطر الانجلي راهو أساسي لي كباحث باش توصل معلومة تتناقش مع الخبراء في الميدان متاعك. ثاني حاجة ننصح بها للشيرشور أنهم يدخلوا ال AI tools في حياتهم كباحثين، لأنه أدوات الذكاء الاصطناعي عملت نقلة للبحث العلمي، وأنت تنجم تستفاد من اللي موجود. في عوض تكتب البابي متاعك في 6 شهور، لا، نجم تكتب البابي متاعك في وقت أسرع وبمجهود أقل. استعمل جوجل كالندر ينظم لك وقتك، يعمل لك رابيل اذا كان حاب مثلا كل بارتي من البابي نتاعك قداش تنجم تشد لك وقت، هو يعمل لك رابيل ينظم لك كل شيء. بالنسبه للبيولوجيست اتمكن من برامج الاحصاء، الماتريال موجود بارتو، تنجم تلقى سورتو في اليوتيوب اللي بلان معناها دي شين اللي يعلموك معناها من البيزك بالنسبه للاس بي اس اس الار الكل، معناها فماكش تلقى حتى مشكله. ليسانسيال انك تتقن ادوات الاحصاء. الحاجة الرابعة اللي ديما أقعد ركز وانتي تكتب في البارتي، مثلا باش تكتب 2 باراغراف 3 باراغراف في البابي دو ريشيرش نتاعك، حاول انه تكون مركز على الأقل ساعة ساعتين باش تنجم تكتب ليسانسيال من غير حتى مشوشات، يعني مش مساج وصلك ولا ميل ولا، يعني تكون مركز 100%. خامس حاجة اعمل أكثر من بلان. مثلا كي باش تختار جورنال باش تعمل سبميت نتاعك، اختار جورنال الأولى الثانية الثالثة، أنكاو أنا الجورنال الأولى عملت لي ريجكشن أنا نعاود نبعث للجورنال الثانية، دونك يكون أنا حاضر، ما ناخذش وقت وإلا نتقلق وإلا نحسها سي لا فان دوموند، لا عادي جاكسبت ونحاول نقدم. وأبخي تو انتي ماكش أول واحد معناه يتم رفض البابي متاعو. الليسته متاع لي جورنو هذوما يكون لاباكت فاكتور قريب ولا حسب الريكوايرمنتس تاع الجامعه متاعك. زيدا لي جورنو مثلا تثبت في الفيرست ديسيجن تايمينغ قداش ياخذ وقت، فما دي جورنو ياخذوا 6 موا، فما دي جورنو ياخذوا مثلا شهر شهري. دونك انت لهنا حسب الوقت اللي انت متاح عندك، وحسب انت زاده ديسبونيبيليتي نتاعك، تشوف اللي اكثر معناها اللي في ساعه تكون فيرست ديسيجن نتاعهم في ساعه يرجعوا، هذيك ماذا بيك تصب هي الاولى. والحاجه الاخرانيه اللي نجم نقولها انه ما تاخذش لي كومونتير نتاع لي ريفيوور وما يبعثوا لك، والا لي كومونتير نتاع ليديتور شخصيه، هما غيان كو يحبوا يصلحوا معناها البابي نتاعك وتتحسن، معناها خذ لي كومونتير نتاعهم بايجابيه، حاول انه تصلح قد ما تقدر، وتعاود تبعث للجورنال الثانيه فيت في بحسب الفورمال اللي هما طالبينها، لانه انت ديجا محضر الليسته وفاهم الجورنال الثانيه شنو الفورمال اللي طلبته، وهكاك ديما عندك بديل، امورك تكون مريقله. نكون وصلت لكم شويه من التجربه نتاعي، ان شاء الله من حسن الى احسن. ميرسي.